ليكي ليكي كيف عم يتزحلقوا. الله يبعث لكم ان شاء الله. ليكي شوفي بطنه للفيل قديش كبير. فيلي؟ ايه فيل، هذا الأدنيه كبار. فيل فيل. فلفل؟ مو فلفل يا قطة، فيل. Yeah, elephant. ال شو؟ Elephant. Elephant. هذا ال elephant شاطر كتير. ها انت نعستي؟ لكن يلا خلينا نروح وبكره بنكمله. انت هون؟ لا تواخذني ما انتبهت لك. مو مشكلة، كنتوا عم تتسلوا مع بعض بشكل حلو. لما كنت صغيرة ما شفت هيك شغلات سيدي، يعني حتى لو ما عم بفهم عليهم بس انبسطت أكثر من هالصغيرة. مو مهم، معناتها لازم نجيب لكم أفلام كرتون كتير. It's time to go to bed, princess. هوب. Is mom coming tonight? Not tonight, but Jawahir has to stay with you. Okay. عم تسألك عن أمها؟ بديت تفهمي إنجليزي أنت. عم تسأل عن أمها. الحمد لله إنك جنبها. هلا مو بكل بيت بيكون في أم؟ أنا حطوني احتياط، إذا صار لهم شي الأمهات بكون محلهم. كبست غلط، طالعين لعندكم، غرفتي بالرابع. جربي انك توثقي بالاسانسير وفيني شوي. جاور؟ شو حبيبتي؟ فلفل. Elephant، elephant. هون. Wow! Amazing! Thank you! Thank you very much, نعيم. حضرتك شو عامل هون نعيم بيه؟ والله قصر أطفال. ايه منشان اثنيناتكم تكونوا مرتاحين. إذا بتعاني من مشكلة اللغة بس اتصلي فيني، غرفتي مقابلكم، إذا هربت لعندي لا تخافي. إذا بتطيب أمها لهي البنت وبتجي بدها تاخذها ما رح تروح معها، وعلم على كلامي ها. لوقتها بنشوف. ايه في شغلة تانية. شوفي لسه لتكون عامل بالحمام حديقة حيوانات. هدول إلك طبعا. فقدتي أكتر ثيابك بالحريق، ما هيك؟ بس هذا اللي عملته كتير يا نعيم بيه. رجاء رجاء، بعدين هالمرة أنا حاولت نقيهم. بتمنى يعجبوكي. Princess, good night. Good night. تصبحي على خير. وأنت من أهله. جور، come جور. Okay, come come, okay. برهان.